السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ يا رب تكونوا بأفضل حال. الفيديو النهاردة هيبقى وصفة للفطار سهل وسريع جدا جدا بمكونات اقتصادية ومغذية وموجودة في التلاجة بتاعتك. طبعا قبل ما نبتدي الفيديو، لو أول مرة تشوفي القناة وعجبك المحتوى يا ريت تشتركي فيها وتفعلي كمان جرس التنبيهات، وما تنسيش لايك وشير للفيديو لتعم الفائدة. هنقول بسم الله. المكونات معانا: بصلة متوسطة متقطعة مكعبات، فلفل رومي متقطع مكعبات، عايزة تحطي معاه فلفل حراق اوكي، وهيبقى معايا فص من الثوم وطماطم انا بشرها بالمبشره، ومعايا 3 بيضات وملح وفلفل. طبعا ممكن تزودي عادي في البيض، لكن انا هحط 3 بيضات بس في الوصفه دي. هيبقى على طاسه كده على النار وفيها شويه من الزيت او اي ماده دهنيه تفضليها. هننزل بالبصل وفص الثوم، وهبتدي ان انا اشوحها شويه لحد ما تدبل. وهنزل دلوقتي على طول كده برشة من الملح علشان البصلاية تدبل بسرعة، وهحط كمان شوية من الفلفل الاسود علشان تطعم البصل وتديه طعم وريحة كويسة. هنزل بعد كده بقى بالفلفل، برضو هديله تشويحتين كده 3 حوالي برضو 3 دقايق. انا مش عايزة اشوح المكونات جامد علشان تبقى محتفظة بالعناصر الغذائية اللي موجودة فيها. خلاص كده هنزل بالطماطم، ودي يفضل ان انتي يا تقطعيها مكعبات يا تبشريها زي ما انا بشرها كده. بلاش يكون عصير طماطم، لا عصير طماطم لا، كده هتكون افضل. هبتدي ان انا اقلب فيها وهدي النار لحد ما تتسبك شوية، وطبعا هنغطيها. وهنزل برضو برشة كده خفيفة جدا جدا من السكر علشان خاطر الحموضة، وهظبط الملح بتاعها كمان. اتسبكت كده وقمت موزعاها في قلب الطاسة، وهعمل فراغات وهنزل ببيضاية بيضاية. وادي كده البيضة الأخيرة، وهبقى محضرة معايا رشة من الملح ورشة من الفلفل الأسود هنزل بيها على كل بيضة كده، لأن طبعا هي مش متحدقة، والفلفل الأسود علشان الزفارة بتاع البيض. وهغطيها، وطبعا هفضل مخلية النار هادية لحد ما البيض يستوي كويس. وكده يبقى الشكل النهائي للفطار بتاعنا النهاردة سهل وسريع ومغذي جدا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم، وطبعا ما تنسونيش لو عجبكم المحتوى بتاع القناة اشتراك فيها مع تفعيل جرس التنبيهات، ولايك وشير للفيديو كمان. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، واسيبكم في حفظ الله. السلام عليكم.